हाथ नीचे कर। क्या नहीं आगे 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 ये लाइन में लाइन सीधी कर दीजिए मैं भी मैं बनाता हूँ जाओ सामान وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد أفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك والنعمة نزل بك وأنت خير منزول بك اللهم إن محسنا فزد في إحسانك وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له اللهم اجعله عندك في أعداء الدين واخلف على أهله في غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر خير من ألف شهر في زيارتهم من كل عمل صالح صاحب المواهب السنية صل على محمد واغفر له आने की